السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لابارتي سي اللي غادي نشوفوا فيها لوبوزي دان فيكتور. قبل ما ندوزو لهذا لوبوزي دان فيكتور، الا رديتو معايا في لابليكاسيون، راه نسيت ما جاوبتش في لا فيديو اللي فات، نسيت ما جاوبتش على لا كيسيون دي. دونك نجاوب على لا كيسيون جوج عاد ندوز لوبوزي دان فيكتور. اذا قالوا لنا في لا كيسيون 2 تاع لابليكاسيون كالكولي داك لا سوم. دونك on a AB, le vecteur AB, plus le vecteur EC, plus le vecteur BE, plus le vecteur CA, est égal. دوك اش غندير هنا؟ الا لاحظتوا معنا هنايا كاينه بي في الاكستريميتي وهنا كاينه في لوريجين. دوك غنجمعهم. دوك هنا عندي لا سوم، لا لوا تاع لا سوم كوميتاتيف. دونك عندي الحق نقلب هادو جوج، عندي الحق نقلب لهم من بلايص. علاش؟ لان لا سوم كوميتاتيف، الجمع تبادلي. دوك غتعطينا هي لو فيكتور ا بي بلس لو فيكتور بي او، اوكي، بلس او سي بلس سي ا. لاحظتوا معايا شنو درت؟ غير هذه رجعتها لهنا وهذه رجعتها لهنا، هي بي او رجعتها هي الثانيه و او سي كانت الثانيه ولا الثالثه. صافي، ردوا البال مع البال. ا بي بلس بي او، دونك هذه دابري شال غادي تعطينا هي لو فيكتور ا او بلس ها هي. هنا ردوا البال هنا علاش استعملت شال، لان كاين هنا البلس، كاين البلس والاكستريميتي مع لوريجين بحال هنا عاوتاني عندنا البلس ها هي، وهنا عندنا البلس. دونك هنا عندي ليكستريميتي تاع هذا الفيكتور مع لوريجين تاع هذه بحال. دونك دابري شال هاد او سي بلس سي ا هي او ا. الوغ اش كتلاحظوا من هنا؟ عندنا عاوتاني عندنا لا سوم. دونك باش نطبق شال عندنا لا سوم هنا، وعندنا هنا ليكستريميتي مع لوريجين بحال. دونك تعطينا هي الفيكتور ا وهذه راه كتساوي لو فيكتور نول، ماشي زيرو. خاصك دير زيرو وتزيدها داك السهم الفوق. الوغ وصلنا للنتيجه. دونك ا بي بلس او سي بلس بي او بلس سي ا كتساوي الفيكتور. ردوا البال مع البال، هنا تقبل تساوي من بعد. الا كتبت هنايا خصني نكتب هنا شي حاجه فرونسي. هنا ما كتبت والو، ما تكتب والو هنايا. بحال دابا هنا كتبت قبل تساوي وكتبت من بعد تساوي، هاد ليغاليتي. كتبت من بعد منها وقبل منها، دونك خصك تكتب هنا شي حاجه بالعربيه. دونك ندوزو لوبوزي تاع دان فيكتور. دونك البارتي سي غادي نشوفو فيها لوبوزي تاع شنو؟ دان فيكتور. اوكي مزيان. اذا قالوا لنا تما سوا او ان فيكتور نون نول. دونك غناخدو واحد او ان فيكتور نون نول، هادي غنسميها لو فيكتور او. مزيان. قالوا لنا لوبوزي دو فيكتور او اشنا هو؟ اي لو فيكتور. اذا لوبوزي تاع فيكتور تا هو راه فيكتور. هذه اول معلومه. اشنا هو لوبوزي تاع الفيكتور؟ هو واحد الفيكتور اي لو فيكتور ايون اللي عندها لا ميم ديريكسيون. اذا لوبوزي تاع هاد الفيكتور هادي هي واحد الفيكتور اللي عندها ميم ديريكسيون ميم نورم، ولكن لو سونس اي كونترير. دونك تبعوا معايا اشنو قلنا لوبوزي تاع هاد الفيكتور هادي هي واحد الفيكتور اللي عندها لا ميم ديريكسيون. دونك كيفاش غندير نرسم لا ميم ديريكسيون؟ خص تكون ميم ديريكسيون. دونك غنمشي لهنايا. اذا فين هو السيبور تاع او؟ اذا السيبور تاع او هو هاد المستقيم هذا. صافي. اذا ملي قلنا لوبوزي هو واحد الفيكتور اللي عندها ميم ديريكسيون مع هاد الفيكتور، دونك السيبور تاع هاد الفيكتور هادي تاع لوبوزي خص يكون باراليل مع السيبور تاع او. دونك غنمشي نرسم واحد المستقيم متوازي. كيفاش غنرسم هاد المستقيم؟ غنستعمل غير المسطره. اذا كلاحظتي خديت هنا، دوك غنمشي لهنا. دونك المسطره هنا راه محافظه بنفس المسافه، دونك هادو غيكونوا متوازيين. مزيان. دونك اش كتلاحظوا هنا؟ هاد لي دروات سون باراليل. دونك من بعد غناخذ واحد الفيكتور هنايا. علاش؟ لان قالوا لي ميم ديريكسيون. واشنو قالوا لنا؟ قالوا لنا ميم نورم. دونك غناخذ هنا ميم نورم. دونك غناخذ هنا نفس المسافه. لا نورم تاع او هو هذا. دونك غنجي لهنا وغندير ميم نورم. صافي راه جا هو هذا.
مزيان. وشنو اخر؟ وقالوا لنا اي دو سونس كونترير، عطاونا لو سونس خصو يكون كونترير. لو سونس تاع اي هو هذا، لو سونس تاع لوبوزي خصو يكون اللي يشوف لهاد الجي. مزيان. وهاد لوبوزي باش كنرمزوا ليه؟ قالوا لنا اي لي نوتي موان اي، دونك هذه هي موان لو فيكتور. دونك ها هي او، ها هو لوبوزي تاعها. لوبوزي باش كنرمزوا ليه كنمشيو لهادي وكنديروا واحد الموان، هذيك الموان كنقراوها. اذا هذه شناهي؟ هذه شناهي؟ هذه هي لوبوزي تاع او. هاد لوبوزي شنو هما لي كاركتيرز تاعها؟ كتكون عندها ميم ديريكسيون، دونك هنا لي سيبور متوازيين سون باراليل، دونك غير عندهم ميم ديريكسيون وميم نورم. الا لاحظتوا معايا راه خديت نفس المسافه، غير هو لو سونس كيكون كونترير. مزيان. دونك نتابعوا معايا هنا. الا مشيت هنا خديت هنا واحد البوان ا وخديت هنا بي. مزيان. واخا تبعوا معايا، غناخد هنا موان او. صافي. هاد موان اي شنو كتساوي؟ هاد اشنو هي بعدا موان اي؟ هي شنو؟ هي موان اشنو هي او؟ راه هي ا بي. هاد موان ا بي هي هادي ياك، اشنو كتساوي؟ راها هي، شوف هنا راه هي بي ا، هادي راه هي انا، ها هي بي ا. اذا هنا غندير بي ا. اذا تبعوا معايا، لاحظوا معايا في هذه القضيه هذه. ملي تكون عندك الموان وبغيتي تحيد ديك الموان، يكفي انك تمشي تقلب هذا. مثلا نفترضوا عندنا ناقص سي ام. الا بغيت نحيد هاد الناقص هذا اش غندير؟ يكفي اننا ندير ام سي. كتقلب لي بوين من اخر، كترجع ليكستريميتي هو لوريجين والوريجين هو ليكستريميتي. ندوزو لابليكاسيون. اذا لابليكاسيون شنو عطاونا سوا ا بي سي ان تريونغل. مزيان. قالوا لنا كونستخيغ لو بوين دي تيل كو. دونك اول حاجه اش غنديرو؟ واخا ناخذ ورقه جديده، ناخذ بلوتو صفحه جديده. مزيان. دونك اش غنديرو؟ غنمشيو واخا. دونك غنحاولوا ننشئوا دي. اذا كونستخويزو لو بوين دي بحيث شنو؟ تلك عندنا ا دي، لو فيكتور ا دي يتيكال شنو؟ يتيكال ا بي موان اس. اذا قلنا بغينا ننشئو دي، دونك غنمشي نستعمل هاد العلاقه دي. قلنا شنو؟ قلنا ا دي يتيكال شنو؟ يتيكال ا بي موان اس. دونك يتيكال هي ا بي. ديما ملي تبغي تنشئ لا سوم تاع دو فيكتور، ردوا لي شنو قلت لا سوم. دوكا شنو خصك دير؟ خصك تحيد ديك الموان. ردوا البال، غنستعمل هاد القاعده. ملي تبغي تحيد ناقص قلب الحروف، قلب هاد لي لتر اللي كاينين هنا. دوكا اش غندير؟ هاد ناقص ا سي راه هي بلس سي ا. الا قلبتي هادو كتحيد ديك الناقص. من اخر الا عندك ناقص وبغيتي تحيدها يكفي انك تقلب ليكستريميتي مع لوريجين. دابا هنا عندي لا سوم اي كوميتاتيف، عندي الجمع تبادلي. دونك غندير نسبق هذه هي الاولى، هي سي ا بلس ا بي. ودابخي شال شنو هي هذه؟ هي سي بي. هذيك الا دابري شال عندي بلس، وعندي هنا ليكستريميتي هو لوريجين، دونك كتساوي هي سي بي. مزيان. دونك هادي كتساوي سي بي. دونك غنمشي ننشئ شنو غندير؟ غنمشي ننشئ داك التريونغل. غناخذ ا بي سي ان تريونغل. دونك اش غندير؟ غناخذ واحد التريونغل كيلكون كيف ما بغا يكون، المهم هو يكون تريونغل. ونسمي في المثال هنا ا بي سي. دابا السؤال هو فين جات؟ بغينا ننشئو دي. ردوا البال شنو غنديرو؟ فين هي بعدا سي بي؟ دونك هنا نساو هادي، راه ديفلوبينا
وصلنا للخير في الاخر بان ا دي كتساوي سي بي. دونك نفترضوا بان عطاونا ما عطاوناش هادي، عطاونا هادي. راه مشيت درت الكالكول لقيت ا دي بحال غنشئ دي تيلكو ا دي تيكالا سي بي. يلا انتبهوا شنو غندير. فين هي سي بي؟ دونك سي بي هي هادي هي سي بي، وقالوا لنا كتساوي ا دي. انا سي بي كتساوي ا دي. دونك واش غندير؟ غنمشي نهز هاد سي بي، غنهز هاد المتجهه هادي مزيان. هاد المتجهات متساويين ياك. دونك غنمشي انا المتجه غنهزها انا. فين هو سي؟ هادي هي سي وهادي هي بي. ها سي ها بي. فين غندي سي؟ غندي لوريجين عند لوريجين. دونك غندي سي عند ا. دونك خصني نهز هاد المتجه هادي وخصني نجيبها لهنا باش تولي عندي ا دي كتساوي سي بي. بمعنى اخر باش يكون عندهم ميم كاركتيرستيك. دونك خصهم اول حاجه يكون عندهم ميم ديريكسيون. يلا نتبعوا باش نرسم كيفاش غنرسم ميم ديريكسيون. دونك اش غندير؟ انا نعاود شنو غندير. غنهز هاد المتجه هادي، غنهز سي بي، غنهز هاد السي هادي وغنديها عند الا. علاش؟ لان عندي سي بي تيكال ا دي. دونك خصني نجيبها لهنا. دونك باش نجيبها غنرسم واحد الباراليلوغرام مزيان. دونك باش نرسم باراليلوغرام اش غندير؟ غنهز هاد الشيء غنجيبها لهنا واشنو اخر، وغنهز عاوتاني هاد لا ديسونس هادي غنجيبها عند بي مزيان. دونك غنمشي نرسم ميم ديريكسيون. مزيان. دونك خصهم هاد سي بي و ا دي. ها هي سي بي. دونك هنا شنو خديت؟ خديت غير ميم ديريكسيون. دونك لي سيبور هنايا السيبور تاع سي بي مع السيبور مع هاد الردوات راه سون باراليل. شنو بقى لنا؟ بقى لنا ميم سونس، لو ميم سونس. دونك لو ميم سونس. دونك دي غتكون هنا، ما يمكنش تكون هنا. شنو بقى لنا؟ بقى لنا ميم نورم انا هزينا. دونك دي غتكون هنا. دونك هادي هي دي. الا لاحظتوا معايا دابا ا دي راه كتساوي سي بي. علاش؟ لان رسمت باراليلوغرام مزيان. دونك حنا نشئنا دي. قالوا لنا اون ديدويغ لا ناتور تاع ا دي بي سي. دابا حنا في بي. دونك شوفوا شنو غنمشي نستعمل هادي. اون ا دي كتساوي سي بي. الور شنو؟ الور تبعوا معنا، رجعوا معايا لواحد لا بروبريتي درناها. انا ردوا معايا في لا بروبريتي في هادي. ديك لا بروبريتي اللي كاينه لتحت اش كتقول لنا هادي؟ الا كان عندنا ا بي كتساوي دي سي الور عندنا تما سي سولمون سي. دونك الا كانت هادي صحيحه، الا عندنا هادي عندنا الحق ندوزو لهادي، والا كانت عندنا في المعطيات هادي عندنا الحق نرجعو نقولوا بان هاد ليغاليتي راه صحيحه. دابا شنو عندنا حنا ليغاليتي؟ غنشوفوا دابا لا ناتور تاع هاد انا الا كان عندنا هادي صحيحه اش كنقولوا بان ا دي ا بي كنسبقوا ليكستريميتي. دونك اش كنقولوا هنا؟ الور اش كنقولوا بان ا بي اشنو كنمشيو بالترتيب. ا بي ردوا البال هنا كنسبقوا هذه هي الاولى. دونك ا بي سي دي مالو هذا غادي يكون باراليلوغرام. اوكي تبعوا لنا شنو عندنا هنا. عندنا ا دي كتساوي سي بي. دونك الور شنو؟ ا دي. دونك غنقولوا ا دي اشنو بي. كنسبقوا ديما ليكستريميتي في هذا الفيكتور هذه. ا بي انا ا دي. خصنا نجيبو الضوء ماشي نقول ا دي سي بي، لا هذا راه باراليلوغرام. خصنا نجيب الدوره تنرجع لها ا دي بي سي. ا دي بي سي مالو هذا؟ ايتان باراليلوغرام. باراليلوغرام دوزيام. اوكي مزيان. نرجعو ابليكاسيون تاعنا. السؤال جوج قالوا لنا كونسترويغ لو بوين او تيل كو. دونك اش غنديرو هنا؟ كونسترويزون لننشئ construisons le point شنو؟ le point E tel que BE est égal à شنو؟ CA plus BC. On a BE est égal à شنو؟ est égal à CA plus BC. ما درت والو، درت on a جبتها من المعطيات.
نتبعوا مع البنات. عندي هنا لا سوم اي كوميتاتيف. دوكا غنقلبهم. دوكا غندير هي بي سي الجمع تبادلي بلس سي ا. مزيان. دوكا اش كتساوي هادي دابخي شال. هادي دابخي شال. هنا عندي لوريجين مع ليكستريتي بحال هي. دوكا كتساوي بي ا. مزيان. شوف دوكا انا الو اش كنلاحظوا هنا؟ كنلاحظوا بان بي او شنو كتساوي؟ كتساوي بي ا. شوفوا شنو غندير. غنرجع هادي لهنا. ردوا البال هنا. هنا يقدر نقول نيشان الور او هي تيكال الور او راها كونفوندي مع ا. بمعنى اخر او راها منطبقه مع ا. يلا تبعوا معنا شنو غندير هنا. غنحاول غنجيب هادي في المثال هنا. غنجيب هادي لهنا. تبعوا معنا شنو غندير. دونك بي او موان بي ا تيكالا ماشي زيرو فيكتور. نردوا البال معايا. الور دونك شوفوا شنو غندير هنا. بي او بلوس شنو غنقلب هادي غتعطينا شنو؟ غتعطينا ا بي تيكالا فيكتور نو. ردما يقدر نحبس غير هنا نقول بان فين كاينه او غادي تكون فوق ا. غادي تكون او فوق ا. نقدر نحبس غير هنا. اللي مازال ما بانتش ليه شوف شنو غندير هنا. غنستعمل واحد الرومارك ولا عندنا في الكور. شوف اش غندير. هذه عندنا لا سوم كوميتاتيف ياك. دونك هي ا بي بلس بي او ايتيكالا فيكتور نو. غير ردوا البال ما بقاش دور زيرو. لا ديما زيرو ديروا لديك السهم فوق. الوغ شنو هادي دابري شال. دونك عطاتنا هي ا او ايتيكالا فيكتور نول. الوغ غنرجعوا لهاد واحد الكاب بارتيكولي درناه في الكور. هادي ردوا المال على هاد الكاب بارتيكولي. هادي اش كتقول لنا هادي؟ ملي تكون عندك شي فيكتور ايتيكالا فيكتور نول اش كيعني هادي؟ كيعني بان دوك لي بوين هذاك ليكستريميتي مع لوريجين راه سون كونفوندي بمعنى اخر راهم متساويين. دونك غنطبقوا هادي تعطينا دونك ا ايتيكالا او. بمعنى اخر او راه كاينه فوق ا. داكشي علاش قبيله قلت لكم اللي بانت لي من هنا راه مزيان. دونك فين كاينه او راه كاينه فوق ا. ها هي ا بمعنى اخر ا راها منطبقه مع او متساويين. نرجعوا لابليكاسيون تاعها. اشنو قالوا لنا في لا كيسيون 3. دونك صافي سالينا هنايا. غندوزو دابا لا كيسيون. ندوزو لا كيسيون 3. دونك لا كيسيون 3 شنو قالوا لنا؟ سامبليفي ليكسبريسيون. عطاونا ديك او قالوا لنا سامبليفيو ديك ليكسبريسيون. دونك سامبليفيون دي نوفا سيت شنو اكسبريسيون او. دونك اون علاش قلت اون؟ لان كاينه في المعطيات هي بي سي موان ا سي موان بي ا بلس ا بي. اول حاجه غنحيد دوك لي مو. هذا انا ما كنرتاحش لدوك لي مو. دوك غنحيدو. دوك غندير هي بي سي بلس ملي تبغي تحيد المو هاد الفيكتور هادي خصك تقلبها. دونك غتعطينا سي ا. مزيان. ملي تبغي تحيد المو الفيكتور ردوا البال عندي هنا ا سي درت هنا بلس ولكن درت سي ا قلبت. ديما ملي تبغي تحيد المو ليكستريميتي مع لوريجين قلبهم. دونك بلس عاوتاني نفس القضيه. دونك عطينا هنا ا بي بلس ا بي. اوكي. دونك هنا تعطينا شنو؟ بي سي بلس سي ا. هادي دابري شال. ردوا البال علاش غنطبق شال؟ لان عندي بلس. دونك من هنا لهنا راه طبقت شال في هاد اللعيبه هادي. دونك هنا راه طبقت شال. اوكي. دونك تعطينا بي ا. هنا ا بي بلس ا بي هي 2 ا بي جوج ا بي. اولا نقدر ما نديرش هكا ندير هي بلس ا بي. ما عجبتنيش هاد جوج ا بي. نقدر ندير جوج ا بي. تبع شنو هاد ا بي؟ ها هي حيدو هادشي صافي. هنا بي سي بلس سي ا. بي سي بلس سي ا هي دابري شال هي بي ا. هاد ا بي ها هي وهاد ا بي راه باقي انا مزناها. هي ا بي غير هنا جمعت. هنا ما بغيتش نجمع صافي بلا ما نجمع. هنا بي ا بلس ا بي. عندنا هنا ميم. عندنا هنا ليكستريميتي مع لوريجين راه بحال بحال. دوك تعطينا هي بي بي. دونك هادي طبقت عليها شهر هادي زائد هادي
بلس ا بي. هادي شنو هي؟ هادي شحال عطاتنا؟ هادي هي فيكتور نول بلس ا بي. دونك ا بي بلس فيكتور نول راه هي ا بي. بحال ملي كتاخذ عدد وكتزيد عليه زيرو كتعطيك داك العدد. هنا بالنسبه للزيرو بالنسبه لي فيكتور هو هاد الفيكتور نول هادي. دونك U تيكالا الفيكتور ا بي. انتبهوا لهنا راه كاين داك السهم. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا ملتيبليكاسيون دان فيكتور باغ ان ريال. الا عجبك هادشي اللي كنديرو كتفهم ما تنساش دير جيم لا فيديو، بارطاجيه مع صحابك، وما تنساش تابونا في لاشين، اشترك معنا في القناه تشجيعا لنا على بذل مزيد من المجهود. والله يعاونكم وتهلاو في ريسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.